عشان نصلح قلوبنا لازم نعرف الأول كيف يصاب القلب بالأمراض. الرسول صلى الله عليه وسلم شرح لنا ذلك فقال: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا. فتن الشهوات، فتن الشبهات، حتى فتن الخير، كتر المال، كلها يتعرض لها القلب عن قرب وتتكرر عليه. فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء. القلب اللي يستجيب لهذه الفتنة، لهذه المعصية، لهذه الشبهة أو الشهوة، توضع فيه علامة سوداء. وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء. القلب اللي يسارع إلى التوبة والاستغفار لا تنكت فيه نكتة سوداء، تنكت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير على قلبين، على أبيض مثل الصفا، حجر أبيض صافي، فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. خلاص هذا القلب من صفائه ومقاومته للفتن أصبح لديه بصيرة، يرى المعروف معروفا ويرى المنكر منكرا. والآخر أسود مربادا لون الرماد، كالكوز مجخيا، أي كوب منكوس. العكس بقى، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. الحاجة اللي مزاجه يشوفها معروف هيشوفها معروف، والحاجة اللي مزاجه يشوفها منكر هيشوفها منكر. وهنا نيجي النقطة اللي هي من أهم أسباب أمراض القلوب، وهي اتباع الهوى، زي ما هنعرف في المقطع القادم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.